اشو لك واحد. عمي نروح. انت ملا هاي القاع وما تحولت ابد. لازم نروح لقى العمي، القاع مالتنا ما جاي تتحول. اشتريتها. لازم انا دفعت فليساتي وهاي. هسه خل نشوف. اليوم هو شغل. السلام عليكم، شلونك حجي؟ عرفتنا؟ السلام عليكم. حجي هاي صار 6 اشهر، خل احكي، اعطيني مجال هسه خل احكي. القاع صارها 6 اشهر من قلت احولها لكم بشهر، الملة خطيه ما خلى دائرة ما راح لها، ما خلى معاملة ما مشي، خسر النوب 5 ملايين فوق فلوسه والقاع ما تحولت، القاع طلعت باسم غير واحد. عمي انت باع لنا قاع مو مالتك. هاي قاعها وين مالتي؟ هم ضحكوا علي. عمي هذا الملة وشاهد. هم باعوها علي. كذا هذا انا ما عمي ايش قد رجع دوائر دولة؟ ماكو. عمي رقصوا الملة ترقص. هاي هم يشتريها من انت غير الناس. شلون تبيع قاع مو مالتك؟ من غير الناس هم باعوها علي هم كلش. انا ما اعرف، انا اعطيتك فلوس 10 ملايين، احنا اليوم نريد فلوسنا، ما نروح لا ما ناخذ انا فلوسنا. همين بعتها عليكم. عمي احنا ما نروح النوم اليوم ما تعطينا فلوساتنا. فلوسكم بعدك ما راح. الملا يريد فلوسه من عندي. ورا انتفق حرام بعد انتفقنا 10 ملايين 10. عمي يا انتفاق، حول لنا قاع ما تتحول، قاع مو باسمك. بس ويانا قبلها مش انا ما هذه هم عبروا عليه شيء. ادري معبرينها عليك، هاي انت حرب نفسك. اشتريت بس انت ما تضحك على العالم، انا جبت لك ملا وقلت لك خطار علينا ومن الناصريه جاي، انت ما قدرته. عمي الملا رحمه لابوك ايش قد صرفت فلوسه؟ يا عمي حط العدة والما عده. وانت ما لكم شيء عمي يمي بعد. عمي باع بيت، حتى بيته راح يبيعه من ورا القاع. ما عندكم شيء يمي بعدها 10 ملايين روح الله وياكم. الك مهله للعصر ترجع فليسات الملة، الى ما رجعت فليسات الملة يصير حسابنا وياه غير حساب. قال انا هو 10 ملايين ما بقى لك. انا من اسكت، انا بنحكي وياك حكاية. انا عليه بعتها. شوف انت ما تعرفني، وانا من نحكي حكاية لازم انفذ، وحكايتي وحده وما تصير اثنين. الك مهله للعصر، ال10 ملايين الى ما رجعت يا ابو شريف، يا ابو شريف ما تلوم الا نفسك. انا ابو شريف عمر بعد هاي بعتها عليك. انا حضرتك كل وقلت لك واحد مهله للعصر. انتهت المكان بعد. ملة. انتم جايين من هناك اللي ها. فليساتي لا ما رجعن وما جابهن بنفسه لبيتك. سوينا حل. حسابنا يصير وياك غير حساب، ترى الى جو الاولاد ما حد يوقفهم. وقفوا بعدين هو قاعد. انا عندي زلم تترس عين الشمس، الى هدوا ما حد يوقفهم. ترى اظن قلنا هاي 10 ملايين حوله اسمي. انت هاي يسمونه نصب احتيال، انت ناصب علينا عمي. وخذ انت ما قدرتني، ما قلت الشيخ وقدرت.